السلام عليكم البنات والخوت والخواتات، بخير هانيين صحتكم مزيانه. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده في احسن الظروف والاحوال. اليوم البنات جيتكم واحد الفيديو جديد، نهار جديد خوتي خواتاتي. فيديو بسيط زعما عادي، ديال السردين. خديت هنا كيلو ديال السردين، صوبتو ما صورش البنات، ما عرفتو الغسيل ديال السردين كيفاش كيكون بيديك بجوج وتتنقي وتي هكا. المهم البنات راني قشرتو، هانتوما كيفاش قشرتو، غسلتو قطعتو طريفه لحقاش غنطحنو، حيت لي ديك القشره ديالو الكحله. هانتوما حيت لي القشره الكحله كامله وغسلتو هكا طريفات ونقيتو من الشوك كاع دوك شويه الشوك الرقيق ديالو حيدتولو. المهم البنات دابا غادا نديرو فيه سميتو في الهاشوار وغادا نطحنو. المهم غادا نهز الشبيكه ديرها غاسله وديرها في الشبيكه هكا كيتقطر. المهم انا غادا دابا نديرو في الهاشوار. سمحوا لي كنصور بيد وتنخدم هكا بيد، كاينش اللي يصور ليا. المهم ها هو صيبتو هكا، غادا نطحنو على شكل كفته. عندي هنا البنات واحد الحويمضه اللي خديتها من الحويمضه ديالي، من الجرده ديالي، ما ها يلا نكفتو واخا شويه باقا شويه ما طايباش. المهم فيها ميها ديال الحامض. وعندي البنات هنا غير نص بصيله، نص بصيله، ثومه جوج بصيصات ديال الثومه ونص بصيله. عندي هنا البنات شويه الزيتون قطعته طريفات باش كيطحن ليا مع الحوت. وهنا البنات توابل راكم عارفين. هنا عندي السكنجبير، وعندي التحميره، وعندي الكمون، الخرقوم، الابزار، قزبر ومعدنوس، والملح كذلك. المهم هنا غادا ناخذ غير القياس غناخذ غير القياس اللي غندير في الحوت، وغنخليه باش غنخدم حاجه اخرى. بسم الله على بركه الله، بقاو معايا متشوفين. تحميره المهم البنات، والملحه حسب الذوق، والكمون حسب شي معلقه هكاك. وكندير في الهاشور باش كلشي غادا نطحنو. والابزار زيزو ليا الحراره البنات، زيد واحد القريصه الملحه والقزبر والمعدنوس، نديرها في كل لاطون كيبقى قاصح شويه. ديروا كامل هكا، باقي عندي باش غادي نصايب. المهم البنات هنا غادا سمحوا لي راني كنصور بيدي، راني ما عنديش مصوره بيدي ونخدم بيد. هنا غندير الزيتون حتى هو. وهنا البنات غادا نعصر هاد الحويمضه، واخا منا غير حساب معلقه هكاك ديال الحامض، راه فيه الماء هانتوما البنات. المهم طاحت ليا واحد زريعه ديال الحامض، غادا نهزها. وغندير هاد البصيله هي والثومه،
كلشي غيطحن البنات، البصلات هما ربيع كلشي والتوابل، باش هكا كتكون واحد النسمه، والزيتون في السردين كتكون فيه واحد النسمه زوينه، بحال ما كيبقاش راه. وبقاو معايا البنات ما تمشيو فين، انا غادا نطحن. بسم الله على بركه الله. كيف ما كتشوفوا البنات ها هو طحن، تبارك الله راه جا معلك وطحن مزيان كلشي، البصله الزيتون، واحد الريحه فيه ما بقاش فيه الريحه ديال يعني داك الحوت وداك المجهد ديال السردين ما بقاتش فيه. المهم انا ديما الحوت السردين كنخدموه بالحامض وبالزيتون والبصله، ولو نكون غير غنقليه. دابا هذا غنديرو في الفران، نديرو في الفران البنات، نبعدو شويه من القلي، راه القلي ما بقاش معانا بنادم ولا مريض. المهم دابا راني طحنتو صافي، راه طحن. غادا دابا نمشي نصايب معكم الوصفه الاخرى ديال الدنجال اللي غادا نرافقو مع السردين في الفران. وهنا البنات جيت معكم الطريقه اللي قلت لكم غندير الدنجال. عندي هنايا 3 الحبات ديال الدنجال، غنقطعهم دوائر حيت خصني نقطع بيديا بجوج. وعندي هنا البنات 2 بيضات بلديات، هما هرستهم هنايا. 2 بيضات بلديات درتهم في هذه الطويبه هذه. وغادا ندير فيهم التوابل اللي هما خليت معاكم، اللي قلت لكم غنخليهم ها هما. غادا نديرهم مع هذا البيض كامل هنا. وغندير شويه القزبر والمعدنوس البنات. غنعصر واحد شويه ديال الحامض، وغنحك واحد الفصيص ديال الثومه، وغنخلط هاد العناصر كاملين. واش كتبان لكم شي حاجه ولا ما كتبانش؟ راه عندي هنايا في جيت لهاد البلاصه هنا شويه مظلمه. المهم هاد السويبيره يلا شريتها، شوفوا فيها العبار وفيها كلشي، هانتوما النماري الارقام شحال ديري فيها. المهم شريت جوجات في هاد رمضان هذا. والمهم البنات بقاو معايا، غنوريكم الطريقه كيفاش غندير الدنجال. وغادا نحك فيه دابا واحد الفصيص ديال الثومه، راه نسيتو ما حكيتوش. دابا انا غادا نحكو مع هاد العناصر كاملين اللي درت، البيض والتوابل راكم عرفتوا بلي درت في السردين، الحامض كلشي الا الزيتون والبصله اللي لا، والثومه غادا نحك فصيص ديال الثومه. هنا البنات انا خلطت الخليط ديالي ديال البيض غادا ندير معكم غير الطريقه. مشى ليا المقطع وانا عاودته. المهم البنات هنا انا خلطت الخليط اللي قلت لكم ديال البيض وعناصر اللي قلت لكم التوابل. وهنا البنات غادا نبدا نوريكم غير كيفاش غندير له. هنا راني قطعت الدنجالات دوائر. المهم دابا غادا نبدا انا كنسيب هاد الدنجال هنا في هاد البيض. بسم الله على بركه الله. وغنحط في الفينو
هكا البنات. وغادا نحط في اللاطه، تنستف اللاطه ديال الفران اللي هي درت فيها الورق ديال المطبخ، اللي يعني كنفرشوا في ديال الورق الزبده. المهم ماكلش عارف الورق اللي كيتفرش في اللاطه، كنديرو في اللاطه. وكنبدا دابا غادا نبقى على هذه الطريقه بحال ما هكا. راه كيجي البنات روعه روعه روعه. جربوها البنات. احسن من القلي ديال الدنجال، كيشرب الزيت بزاف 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 وما فيه حتى شي فائده والو. انا صيفط معكم حيده اخرى. المهم انا غنبقى على هاد الطريقه حتى نكمل. وهانتوما معايا البنات. هنا كيف ما كتشوفوا البنات انا ساليت الويطه ديالي صيفتها. المهم ها هو الدنجال وها هو الكفته ديال السردين. ها هي درتها فرقت بها هكا. درت الدنجال فرقت بها وغندخل دابا اللاطه ديالنا الفران. وهاتوما معايا حتى لاخر النهايه. ما تمشيو فينا البنات، بقاو حاضرين البنات. كان هذا هو الشكل النهائي ديال السردين الكفته والدنجال بالبيض كيف ما وريتكم الطريقه. والله الا البنات لا جا واعر وتيشهي كيف ما كتشوفوا. هذه هي العشيوه ديالنا، ماشي الغديوه، العشيوه. درت العشاء خفيفه ظريفه ودرت لها الحامض، درت لها طرنشيات ديال الخيار. وهذا الشيء اللي كاين البنات. نتمنى تقبلوا عليا. والله الا البنات الدنجال ها نتوما جربوه، كيجي ناشف ناشف ناشف. والله الا كيجي ناشف البنات، ناشف ومقرمش. الحوت كذلك، الحوت هو البنات جهنته ناشف وزوين احسن من الزيت. وكنتمنى البنات